السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله عشاق الحامض غنصايب معكم هاد الكيكه بالحامض. كتجي اكثر من رائعه، كتجي غزاله وهشيشه وزوينه. كي كتشوفوا كتجي فتيه ولذيذه زوينه. عشاق الحامض اكيد غتعجبكم، وبمكونات بسيطه ودغيا تتوجد. غادي ندوز معكم الطريقه والمقادير اللي ما فيهاش شي مقادير كثيره، واكيد هذه هي الوقيته ديال الحامض. كتجيب هذا الحامض الخضر كتجي غزاله على بركه الله. غادي نحتاج هنايا عندي 2 كيسان ونص ديال الدقيق، الكيسان ديال العنبه باش كنعبر، وغادي نحتاج 5 ديال البيضات متوسطين. الا كان البيض كبير غنديرو غير 4. غنحتاج قشور ديال 2 ديال الحامضات محكوكين، ونص كاس ديال عصير الحامض، كاس لاروب ديال زيت المائده، وكاس ديال الحليب عامر، وكاس ونص ديال السكر سنيده. هاد القياس راه كيجينيش انا البنات، واخا تشوفوا السكر زايد حيت فيها الحامض. وغنحتاج 2 ديال الخمارات. غادي ندير واحد القبيصه ديال الملحه في البول، وغادي نضيف عليها البيض ديالي. انا البيض البنات غادي نطربوه بالطراب الكهربائي حتى كيضاعف الحجم ديال البيض، تيولي اللون ديالو بيض، باش كتجينا الكيكه مهويه وخفيفه. كتجي هاد الكيكه غزاله بزاف ولذيذه، ما كتعطلش بزاف عندك دغيا كتسالي حيت كتكون لذيذه، وخصوصا داك الصلصه ديال الحامض فاش كتكون مسقيه بها كتجي لذيذه اكثر. هنا غادي نطرب البيض ديالي حتى كيضاعف الحجم ديالو، تيولي اللون ديالو بيض. عاد غادي نضيف باقي المكونات. هنا البيض ديالي كتشوفوا اللون ديالو كيفاش رجع. فهنا غادي نضيف الزيت، وغنضيف داك القشور ديال الحامض. هاد الحامض الخضر كي قلت لكم هذه هي الوقيته ديالو، موجود دابا بزاف بكثره، فكيجي بيه واحد المذاق خطير ديال داك الحامض، زوين بزاف اللوغو ديال هاد الحامض الخضر. غادي نضيف داك الزيت بالتدريج وانا كنطرب، وغنضيف الحليب. انا غادي نحبس تطرب، وغادي نكمل غير بالطراب اليدوي. هنا غادي نضيف داك العصير ديال الحامض. داك العصير الحامض دغيا تيتقل شويه الخليط. هنا نغربل الطحين ديالي دوك الخمارات، كي قلت 2 كيسان ونص ديال الدقيق ديال العنبه. كنضيفو هكايا بالتدريج شويه بشويه، تنغربلو تنحرك، ما تنحركش بزاف البنات باش ما كننزلوش داك البيض اللي طربنا. فتنبقى تندور داك الطراب اليدوي بحال هكا تنلويه حتى كيتخلط الطحين مع داك الخمارات ومع الخليط. غادي نضيف داك الطحين اللي بقى ليا كامل بالتدريج. كي كتشوفوا الكيكه ما فيهاش مقادير كثيره ولا مقادير معقده، غير هي الطريقه ديال الخدمه ديالتها وداك لاصوص اللي كنسقيوها بها، فكتجي فنه كتجي غزاله. هنا كنضيف داك الدقيق اللي بقى ليا كامل على هذا الشكل باش ما يبقاش دوك الحبيبات ديال الطحين. كيف كتشوفوا كندور داك الخلاط في يدي، كيجي الخليط ديالها بحال هكا، تيجي اصلا كيجي بحال طالعه فيه الخميره. هنا كناخذوا اي مول عندنا، انا عندي هذا المول هذا واخا قديم مسكين ولكن تيطلع الكيك زوين. اي مول عندكم يمكن لكم ديروا فيه، سواء هذا سواء الطويل اللي متوفر. اهم حاجه الكيكه كتجي زوينه. صافي هنا غادي ندخلو الفران. انا عندي الفران ديال الغاز، كنشعل لتحت على عافيه مهيله حتى كطلع الكيكه وكطيب كتحمر من 40 دقيقه هكذاك حتى ل 45. عاد تنشعل ليها من الفوق كتحمر، وكتجي الكيكه ديالي على هذا الشكل هذا، كتجي محمره كتجي غزاله وخفيفه من الداخل. هنا غادي ندوز نصايب معكم الصلصه ديال الحامض. غادي نحتاج فيها 2 معالق ديال السكر كلاصي، وواحد تقريبا 2 معالق ديال الحامض ديال عصير الحامض. ما تكثروش العصير من الاول حيت دغيا تيجري داك الخليط. كنخلطو بحال هكا فهو دغيا تيذوب، تيجي بحال شكل كلاصاج. ما نكثروش العصير كيف قلت، بشويه بشويه، فدغيا تيذوب داك السكر كيطلق راسو. كتجي الصلصه بحال هكا. غنزيدها واحد القريصه د الحامض،
وغادي نسقي بها داك الكيكه ديالي، فهي كتشرب وتتجي داك الحامض مع داك السكر ومع كتجي غزاله هاد الكيكه. بغيتو تخلوها غير هكاك يمكن لكم، اولا ديروا الشوكولات، غير هاد الصلصه بالضبط ديال الحامض فهي كتزيدها اللذاعات. وهنا صافي تنحك عليها شويه ديال القشور ديال الحامض هكايا في الحكاكه رقيقه، تزينوها كيف ما بغيتو اولا تاكلوها غير هكاك. اهم حاجه انها كتجي لذيذه وخفيفه. هانتوما كيفاش كتجي رطبه وفي نفس الوقت ما كتعجن ما حتى شي حاجه، كتجي خفيفه من الداخل، كتجي زوينه. وعندي انا راه عندي المول كبير البنات، الا بغيتوها تجيكم طالعه بزاف كديروا مول شويه صغير. انا راه المول كبير، مع ذلك ما شاء الله جات خفيفه وزوينه طالعه. هانتوما كتشوفوا كي كتجي مفشفشه كي كنقولوا، زوينه تجي على هذا الشكل هذا. عشاق الحامض غتعجبهم بزاف وغتولي معتمده عندهم. هانتوما انا غادي ندوقها معاكم باش تشوفوا من الداخل كتبقى فتيه ورطبه غزاله. نتمنى انها تعجبكم وتجربوها. وحتى لهنا الفيديو ديالي غادي يكون سالا معكم. ما تنساونيش كيف العاده من لايك اللي وصل الفيديو ديالي، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.